كاين عندنا حاجة راه واش. تاع البوليس هذيك sens interdit من déjà لازم نهبط منها. Direction Paris. نشوف الطوموبيلات نشوفهم dans les deux sens. موقع deux sens. موقع deux sens. هادي رايحة منا، هادي ما تقدرش normalement تكون يا جهة يا جهة، ما تقدرش تكون les deux sens. وهذا شوف اش راهم قاري. صونيلو. بيخا بيخا. La placette. Standard. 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 Centre-ville. منا. Oui. احنا عندنا Centre-ville. قال لك لازم تدور منه. علاه؟ طريق تما بالي تقدر تولي خلاص نعاود ندورو من هنايا خلاص. هاي كاين عبارة عن sens interdit. خلينا ندورو هنا tranquille وخلاص. لا هناك رايح من هنا نعاود ندورو هنا la placette. شوفوا la placette تاعها كيما شوف كيما سركالة من هنا. ايه سركالة بصح. شفت كيفاه؟ شو سركالة بزاف. بزاف خلاص. راه بزاف ماشي. شي حاجة هاي تمشي، هاي تمشي، ما راهي تمشي. هذه سركالة، هذه ماشي سركالة لا. تمشي. اي تمشي. جبد تشوف، جبد لي ال portable. يما الميكرو، جبد الميكرو. نقول لك واش دير برك. ساهل. ساهل ونولو للدار ماشي. ساهل ساهل، دوك نولو للدار مازال الحال شحال راهي. خلي للدار. لازم نديمارو، نعاودو عليك باش نديمارو منا. 3:30. 3:30 4 غير. نلحقو 4:30. يعني عندنا نص ساعة الطريق، على بالك كملنا l'autoroute، دوك نحكمو l'autoroute منا direct. واش ندير؟ ما تحوش على هذا. مازال 15. تحوش على هذا، هذا ما تحوش عليه. هاي فارغة la pompe à essence. نروح نديرو في 60,000 ولا. نديرو في هذيك 60,000 خير من والو.